اهلا بنات، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ الصحه؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اكيد نتوما راكم هنا اللي خطاكم عليا. المهم الاضاءة اختي عييت من نغطي في الشراجم. المهم قبلوا عليها صافي. شوفوني غير انا اختي، ركزوا معايا، شوفوا شنو نبانو مزيان. المهم اختي غنركزوا مع les produits اللي غنوريكم. ياك نتوما بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. اللي كيسولوا فيا كنقول لهم بخير. اللي كيقول لي partager معنا اي حاجه، المهم انت غير هضري معنا، ديري فيديو. لا البنات، كاينين الفيديوهات ولكن ما كاينش الوقت. دابا اخر الشهر تيكون عندي شوية الخدمه، الحمد لله. داكشي علاش قلت غادي ن partager معكم واحد اللعيبات خديتهم، قربوا يساليو، عاد انايا طفات عليا الشمعة، بغيت نديرهم معكم. مع دابا حكم دابا كاين الصيف، كنتشهاو شي حاجة fraîche، شي ريحه fraîche، شي لون تا هو fraîche، شي حاجة اللي تفتح هاكا النفس. بالنسبة لهاد واحد ال produit، واحد ال bain douche غن partager معكم. ممكن نكون انا معاطله فيه ولا، المهم انا كنجي اخر وحده كن partager معكم الحاجه. الا ما جربتهاش ما ن partager هاش، ما يمكنش ليا نوض نهضر عليها. هو هاد ال bain douche هذا gel douche، باش نقولوا ليه gel douche. هذا خديته انايا كيدير شي 23 درهم، فيه جميع les goûts، le goût اللي ما يطيحش عليك على البال فيه. المهم انا هذا خديته، فيه le goût ديال ما عرفتش شنو، fraise ولا شنو هو هذا، ناطا ناطا، اللي تيعرفوا الناس اللي تيعرفوا ديك ناطا اللي تتغلط. المهم هذا انا ما عمرني ما دقت هذيك ناطا ولا استعملتها ولا خدمت بها. المهم الصحراوية التحية ليهم، ماشي يخدموا بها وعندهم. المهم هذيك ناطا. المهم حنا عندنا واخيلا في واحد بحال الكوجاك، وعندنا في واحد اللعيبات كيتباع واخيلا بشي 4 ريال، شحال هادي كانوا عندنا. المهم الريحة ديالو خطيره. علاش انا بغيت نشمو؟ شمو شميتو الريحة كي دايرة، واعرة واعرة وزوينه. بغيت ن partager ها معكم، زوينة البنات. انا راه مطرطق ليا الصهد، خلى كاع الغريب جاني هنايا. شوف، المهم الحمد لله، قلت لكم تندير لي الدواء. بالنسبة لهذا زوين، كاين جميع المذاقات ولا النكهات ولا الروائح ولا بحال هكا نقولوا. عرفتي انا عجبني هذا، خديته. دابا ما بقاش فيه بزاف، بقى فيه غير حتى لهنايا، حيت كلشي كيستعملو عجبو. بالنسبة للبنات اللي ما كيبغيوش يديروا، مثلا ملي غادي تدوش ما غاتبغيش دير الكريم مرطب ولا ما عندهاش ولا ما توفرش ولا، بلا ما تحتاجي ديري هذا، كيرطب le corps، الجسم ديالك، وفي نفس الوقت كيخلي واحد الريحة واعرة واعره. كنهضر معاك والله كيخلي خطير. انا كنت كنشوفو في التيك توك، ما كنهضرش البال، كتقولها ليا مجدولين. ملي مشينا عند حسن نتقداو شي حوايج لقيناه، تقول لي انا ماما دار واعر، خديتو شميتو عجبني. غادي نعاود ناخذ، انا غنخلي لكم الصورة هنا ولا هنا ديال الاخرين اللي كاينين، غير واحد الصور. ولكن انا راه بغيت ما غاليش، هو 23 درهم، ماشي حاجة تاخذي حتى شي اربعه. ولكن انا الا جبت اربعة للدار كلهم غيبداو غيوليو الروائح مختلطين، حتى حاجة ما غادي نتمتعوا بها. اللهم هذا مادام كنديروه كلنا، هذا اختي ديروه معايا تيكمل. ونعاود انا عجبني ديال الشوكولا، عجبني ديال كراميل، وعجبني ديال ما عرفت ما فهمتش شي fruit اخر، عجبني واحد واش ديال الخيار ولا بحال هكا fraîche، كتشمي فيه ريحه الصيف. هو هذا البنات زوين وكبير. هذا الا كنتي بوحدك غادي يدير لك مده. حنا راه في الدار عندنا، واخا تكون الحاجة ديال النساء كيستعملوها حتى الرجال، الله يستر اختي. المهم هذا راه زوين، خذوه ما تندموش عليه. هذا الا كنتي من النوع اللي عزيز على الريحة تبقى زوينة، مثلا كديري صابون الطوس، ولا ما كاين ما احسن من صابون الحجرة والطوس. في الاخر كديري شي هذا gel douche، ديري هذا اختي. هو هذا راه كيتباع، وراه واحد la gamme كاينه، ولكن انا كنهضر لكم على le gel douche ديالو. هو هذا البنات، واعر واعر زوين كيدير. انا عاقلة خديته وقيلا ب 460 ريال، يعني 23 درهم. هذا النكهات اللي فيه كلهم واعرين، هما اللي نخليهم لكم هنا ولا خليتهم لكم، غتشوفوا في الفيديو كاينين زوينين. سيري اختاري، راه زوين. انا قلت لكم بغيت ناخذهم كلهم، ماشي كلهم، الاكثرية فيهم، ولكن غنجيبهم بالطري. ولا عندنا هنا ريحه مرجان، تخليطه ديال اي حاجة غادي تشميها كل واحد. اللهم خليه يكمل هذا ونشبعوا منه ونديروه على خاطرنا ونعاودوا ناخذوا واحد اخر. عندك هذا ون partager معكم. بالنسبة للبنات اللي شعرهم كيتخبلوا بنياتهم وداكشي، انا كنديرو مرة مره، ولكن انا كندير السيدر. المهم كندير فيه نقيطه شوية ديال الشامبوان. ن partager معكم هذا، خديتو المجدولين، حيت المجدولين ما كيعجبهاش العجب، ما كيعجبهاش. المهم جا داكشي assorti. المهم le thème اللي غنديرو به اليوم الفيديو le rose fuchsia ولا rose indien ولا شنو. المهم بالنسبة للبنات اللي شعرهم، اللي تيبغيو بنيه الشعر ديالهم يبقى فيه الريحه، وحتى هذا جربته وزوين انايا. هو هذا بالايا ولا سميتو، هذا الشامبوان ديال هذه ديال سميتها فاكهة التنين واخيله. المهم انا هادشي مكتوب بالصبليونيه، داكشي mangue مكتوبة بالصبليونيه، الله اعلم. المهم هذا البنات حتى هو هذا تقريبا وقيلا شي 25 درهم. هذا ريحته. واعرة ومنعشه وزوين. والاهم من هادشي كله ما كاين، شوفوا ما كينشف الشعر بزاف، ما كيدمو بزاف، كيبقى الوسط. انا راه غاسله به شعري، زوين هذا كيدير 25 درهم، حتى هو راه ما بقاش فيه بزاف، حتى هو كيديروه. هانتوما اش كيدير الشعر بلاتي اختي. المهم انا شعري عارفين انا ما كنبغيش الشعور يكونوا، الشعر يكون رطب، هو هذا الماش شفتوا. يلا مغسوله، غسلت بها البارح هانتوما. المهم بحال هكا كيخلي الزغبه، عارفيني انا كنحاول نشعكك زغباتي، انا كنحاول ندير شو كيدير. وما علينا اختي، بلا ما نبقاو نهزو يدينا السما، خلينا بحالكم. المهم هذا البنات خذوه حتى هو، بغيتو البنيات تبقى فيهم الريحة زوينة وهذاك الشيء راه حتى هو زوين. كندير الفيديو كنت حار جالسة في الارض، قلت لكم هذا راه حتى هو زوين في اطار هادشي اللي هكا cute. اش خلاو البنات cute. هانتوما هاد الجوج راهما زوينين ما تندموش عليهم. ممكن نبان لكم انا معاطله، ولكن اختي راه هادشي اللي عطا الله. انا حتى البنات كيبارطاجيو بزاف هادشي ملي كيكون جديد، انا لا ما استعملتوش اش غندوي عليه، اش غنقول عليه؟ مثلا انا ما استعملتوش اش غنقول عليه؟ ما عندي ما نقول عليه. مكالمة وليت كنقطع نيشان. واخر حاجة اللي هذه قريبه تكملوا، اقسم بالله العلي العظيم الشي كله اللي كنهضر لكم عليه ما مكملش جوج سيمانات باش خديت اسبوعين. هذا نقولوا حنا كاع 2 سيمانات، شوفوا فين واصله هادشي راه قريب يسالي. هادي راه خلاص، هادي راه كنعوموا بها بالحق، هادي كنديرها غير انا ومجدوني. المهم هادي déodorant ديال 24 ساعه، ريحتها زوينة، كديرها فين ما بغيتي باش زوينة. خويتها دابا واخا هادشي راه كيضربني الحساسية وكندير هادي البنات حارة. هادي البنات زوينة وخفيفة، وتقدي ديريها تحت الحوايج وتقدي ديريها فوق الحوايج، منعشه، ديريها خفيفة. مثلا دوشي ديريها بحال دابا هاد la gamme ديال الفقراء والمساكين بحالي انايا، هادي ديريها للدوش ديالك زوينة. من هذا déodorant، هذا gel douche، هذا الشامبو، تكملي من عندك. المهم انا قلت لك هادو خايدهم، بغيت نبارطاجيهم معكم. هادو راه زوينة هادي جاية عندها. المهم غنتقراو السمية اختي، شو هادي معروفة ومشهوره وفيها بزاف اللي يقول بزاف المذاقات والالوان. المهم انا عجباتني هادي، ريحتها زوينة ديال الورد، زوينة عجباتني حتى هي. زيدها على هادو، هادو ثلاثة عجبوني سبحان الله العظيم، جاو ما خديتهمش مقادين. هذا خديته هو الاول، هذا خديته هو الاول، هذا الثاني، هذه خديتها قبل منهم كلهم، سمعتوا؟ لا هذه خديتها هي الاخرى، هذا اول واحد وهذا هو الثاني. صدقات هذه سالات هي الاولى، تابعها هذا عاد الشامبوان. المهم الشامبوان هذا مقادين غادي يتسالوا قد قد واقيلا. المهم زوينة هذه، خذوها. بالنسبة لكم البنات اللي بغاو déodorant هكا خفيفة، هاد la marque راه معروفة، ما بغيتش ننطق نقولها مخربقه. المهم اختي هادو حتى هي زوين، هذه كدير واقيلا 25 درهم، ما عرفتش انا، ما عقلتش بالضبط، انا ماشي يكون الزحام والزربه. المهم حتى هذه راه ما فايتهاش 25 درهم، زوينة هذه خذوها زوينة. ممكن ديرها من دوشي الحمد لله، ممكن ديريها من دوشي تحت الحوايج، وممكن ديريها حتى من فوق الحوايج. كتبدلي مثلا من الكوزينة حوايج تاكلها، حوايج كتبدليهم كديريها بحال شي déodorant وتبقى ديريها من فوق الحوايج، ما كتبقاش هادي sans alcool واقيلا، داكشي علاش ما كيبقاش فيها. المهم 24 ساعة، داكشي علاش ما كيبقاش لينا داك الابيض اللي الفوق. فهمتوا البنات؟ هادو هما اللي بغيت نبارطاجي معكم، منتجات ولا منتوجات ولا les produits زوينين ديال بنات الشعب وعلى قد الحال. وقلت غبرت عليكم منين وانا باغا نبارطاجي معكم، ولكن راه جايكم بالوصفات. كي بغيتو الوصفات ديال الغلد راه كاينين، الوصفات ديال التبييض حتى هما كاينين، كاين بزاف الحوايج. اللي بالنسبة للناس كيقولوا العلك الصحراوي، اقسم بالله العلي العظيم شي هذاك راه اشارة ماشي شي اشهار. اللي كاينين شي produit اللي كديري ليه الاشارة راه ماشي، راه غير شوية واحد المبلغ رمزي، التعبير على انك خدمتي ليهم غيعطيوه لكم شي حاجة. راه الحاجة اللي يكونوا اكيد منها راه ما عجبنيش حاجة والله لا درتها، اقسم بالله حتى كنديرو يوميا، ولكن حتى الليل فضلت انا حتى الليل كنخليه 20 حتى 25 دقيقة وكنغسل وجهي وكندير مرطب وكنعس. شوفي كيخلي البشرة واعرة، وانا ما نقولش لكم هاد الايامات راه وجهي مطرطق فيه السخانه وفيه بزاف الغريب، وشوفوا كي تيبان والله ما دايرة شي فلتر ولا شي حاجة، حتى من الاضاءة ما مساعدانيش. يعني الا ما لاقش لك اختي انت الحاجة كتبتي في commentaire عيان، راه يقدر يكون البشرة ديالك ما جاش معاها. ما يمكنش انا وما غندير لهم انا اشهار غير هكاك، اشهار وداز. ولكن انا فاش نعاود نهضر معكم عليه وعليه بحال اللي كتقولوا دائما المصداقية اللي يخطيكم الناس اللي كيثيقوا فيا، والله لا يخطيكم. هذيك راه واحد الامانة كتعطيوها للبنادم كتقل عليه، خصو يزيد من ديك الثقة، ما يقدرش يخذل الناس. والله القسم ما كنقولش شعارات، حيت كنهضر معكم انا دائما spontanée تلقائية، وداكشي اللي كاين واقعية كنقولوا. وحق الله هذا راه كون ما عجبنيش صدع راسي انا 20 درهم الشركة ديال با باش ندير لكم. وهادي هذا حتى هو نقدر نبدلو انا الشهر الجاي نحيدو انا كاع سالات القرعة، نعاود وحده اخرى نبارطاجيها معكم. الناس اللي ما تيخرجوش وتحصل ليهم شي فرصة بحال هكا تلاقاو مع هادي ولا مع هذا ولا مع هذا، غادي يقول قالت سامية داك النهار داك راه زوين وهذا، ولا مثلا انا شكرتو هي كيعجبها ذوقي تقد تمشي تاخذو. هادشي هذا هو علاش بارطاجيت معكم. العلك الصحراوي عندهم ماليه وكلشي داير لي اشارات، وحتى انا قالوا لي ديري لينا لي اشارات، قلت لهم حتى نجربوا اسبوع، وانا كنجربوا اقسم بالله الى داك الفيديو درتو عاودتو باش نلوحو لكم. علاش؟ باش نهضر فيه من قلبي ونقول لكم هذاك الشيء اللي كاين بالضبط. راه الدليل انني ما بقيتش كنتماوش عليكم ولا ما عرفتش كنتوفى، قلت لكم داك الشيء اللي كاين. هادشي نتمنى دائما تاخذوا مني الحاجة راها كتكون صادقة وعلى نيتي. انا كنهضر معكم ونقول لكم اي حاجة اللي غادي تضركم تضرني انا قبل منكم. باي باي.